السلام عليكم. الحمد لله، نظن انه التاهل كان مستحق. الفوز كان صعيب ضد نجم، ضد شباب قسنطينه. نظن انه نحييهم، ادوا مباراة مليحه. كي مباراة كاس هذه، نظن انه الحظ كان من جانبنا، نستحق التاهل هذا، وان شاء الله الطريقة حتكون للنهائي ان شاء الله يا رب. لا غالب، كنا حابين انه انصار تاعنا يكونوا معنا، نهديو لهم التاهل. انصار مولودية الجزائر يستاهلوا كل خير، وان شاء الله نفوزوا بالكاس ونهديوها لهم ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. الفوز نهديوه ان شاء الله لياسين خونا، وشعور spécial surtout كي تكون طالع في فئة شبانية من مولودية الجزائر، تلعب مقابلة مصيرية كما هذه. الحمد لله، quel que soit السيناريو احنا كنا واجدين، كنا دايرين حسابنا لكلش، والحمد لله ما خيبناش الشعب تاعنا وما خيبناش l'entraîneur. والحمد لله meilleur qui gagne. نهدي هذا الفوز كل الشعب تاع مولودية الجزائر، وان شاء الله رانا هنا احنا les joueurs نحاربوا على جال هذا العلام، ونهدوا هذا الفوز للعائلة تاعي وكاع الناس اللي تبغيني. الحمد لله، تاهل العاشر، وان شاء الله ندخلوا التاريخ ونفرحوا هذا الشعب اللي الجزائر complet تبغيه. ان شاء الله نفرحكم بزاف ونلعب على قلب على جال l'équipe.